ندير الزبده. العافية خصها تكون مهيله. قبيصه ديال الملحة، غنضيفو عليه معلقه ديال الزعتر، كنخلطوه. انا غنزيد 2 معالق ديال الدقيق ديال الشعير، يمكن ديريو السميده الرقيقة ولا ديك السميده الغليظة ولا الفينو، حيت هو هذا اللي غيشرب لينا داك اللبن، داك اللبن اللي تكون في الزبدة. ودائما التحريك يكون مستمر. هانتوما كتشوفوا معنا دابا الزبدة ملي درنا ليها ديك الدقيق كتعزل الحليب، تتعزل داك اللبن على الزبدة. وهنا عندنا واحد 2 معالق ديال الماء. والعافية ديما تكون مهيله. الماء هو اللي كيخلي لينا السمن الحلو يولي معنا بحال الطريفات ويجي هشيش ما تيتجمعش. نتوما دابا فاش طاب معنا باش تعرفوه راه طاب، داك الدقيق تيهبط لتحت وداك اللبن صافي ما تيبقاش يفيض مع الزبدة، ما تبقاش تفيض تطلع. والعافية خصها تكون مهيله باش ينجح معاكم. فيو هانتوما هكا كيولي الشكل ديالو. دقيقة تيبقى لتحت والسمن الحلو كيهبط معانا. هذاك الدقيق اللي كيبقى مع الزبدة كنديرو به الزميطه الامازيغية ونشاركها معكم. هذا هو الشكل ديالو في الاخير. تشوفوا معنا ملي كيبرد كيجي بنين، كتاكل مع تدار مع العسل والخبز. تخليه حتى يبرد تستهلكوه. هذا هو السمن ديالنا ودي الحلو الامازيغي كيجي زوين. هذا الشكل ديالو النهائي. بالصحة والراحة.